كنا كنعرفوا شخصيات أجنبية بارزة خلات البصمة ديالها في التاريخ، ولكن للأسف كاينين بزاف ديال المغاربة اللي داروا إنجازات عظيمة ولكن تمحاو من التاريخ وما بقاش لهم آثار، إما بسبب الاستعمار الأوروبي ولا الإهمال ديال الدولة ولا لأسباب أخرى. فنمشيو للشخصية ديالنا ديال اليوم اللي هي لالا تاجة الملقبة بأم الأيتام. هاد المرأة اللي القصة ديالها غادي تسالي بواحد الشكل مأساوي وحزين، لدرجة أن السكان ديال المدينة في ديك الوقيته غادي يرفضوا أن الجثمان ديالها يتدفن في شي مقبرة إسلامية. فقبل ما نبداو كنحب نرحب بكم في هاد القناة، وكنتمنى تشاهدوا هاد القصة حتى الاخر وتستمتعوا بها. في الاواخر ديال القرن 19 الدار البيضاء كتعرف واحد النمو اقتصادي مهم. هادشي اللي غادي يخلي الدول الاوروبيه يحطوا القنصليات ديالهم في المدينه القديمه والنواحي ديالها. وفي نفس هذه الحقبه الزمنيه عاش واحد المراه متدينه وغنيه في الاربعينيات من عمرها، من اصل تطواني في وسط المدينه القديمه، سميتها تاجه. وحيتاش كانت تاجه يتيمه وغير متزوجه خلاها تكون تحرم السيطره ديال المجتمع الذكوري، الحاجه اللي خلاتها تقدر دير بزاف ديال الحوايج اللي كان شبه من المستحيل ديرهم شي مرأة في ديك الوقيته، لانها كانت كتزور المنازل ديال الارملات والمطلقات باش تعاونهم ماديا ومعنويا. هادشي اللي غادي يعطيها واحد المحبه كبيره من طرف السكان ديال المدينه القديمه وخصوصا النساء، وايضا غادي يشجعها باش تزيد من الاعمال ديالها وتلقى حل للاطفال المتشردين والايتام المتخلى عنهم، اللي غادي ترد البيت ديالها عبارة عن مأوى أو شبه خيرية لاحتضان الأطفال، لدرجة أن البيت ديالها عمر وما بقاش ليها بلاصة فين تنعس، وضحات بالوقت ديالها كامل من أجل الرعاية ديال الأطفال طوال اليوم. وفي كل صباح كان خاص لالا تاجة تفيق بكري باش تلقى الحواتة اللي راجعين من المرسى باش تاخذ من عندهم الحوت اللي كيعطيو ليها بالمجان من أجل الرعاية ديال الأطفال. من تما كتشد طريقها للسوق باش تشري الزرع واللوازم اللي غادي تحتاجهم طوال اليوم. ومنين كترجع للمنزل ديالها كتمضي معظم الوقت في الكوزينه كطيب الاطباق للاطفال. هاد الاعمال الخيريه ديال تاجة خلات السمعه ديالها والشهره ديالها تنتشر في المدينه القديمه والدار البيضاء كامله، لدرجه ان السكان ديال المدينه غادي يعطيوها اللقب ديال لالا. هادشي اللي غادي يلفت الانظار ديال القنصليه البلجيكيه اللي كانت في نفس الحي اللي كتسكن فيه لالا تاجة. لواحد النهار واحد السكرتير من هاد القنصليه غيتجه للمنزل ديالها وغادي يدق عليها. فاش كان كيدق كيسمع غير صداع والضجيج ديال الاطفال الصغار كيغوتوا، وغادي يعاود يدق حتى تحليه واحد المراه اللي الجسد ديالها كامل ما كيبانش الا العينين، اللي كانت لابسه الحيك المغربي اللي كانوا كيلبسوه كاع العيالات في ديك الحقبه. من بعد غادي يدور بيناتهم واحد الحوار باللغه الفرنسيه اللي كانت كتجي تحدث بها لالا تاجة، ولا غادي يعرف فيه هذا الحوار هذا السكرتير على الاعجاب ديالو بالاعمال ديالها، وانه مستعد باش يقدم لها المساعده الماديه اللي كانت هي محتاجه لها. لالا تاجة غتوافق على العرض ديال هذا السكرتير بكل فرح، وغادي تقول في راسها ان هذا العرض اللي عطاه ليها غادي يشجع ايضا المحسنين ديال المدينه انهم حتى هما يعاونوها باش تطور من الاعمال الخيريه ديالها وتحتضن اكبر عدد ممكن من الدراري الصغار. ولكن التردد ديال هذا السكرتير على البيت ديال لالا تاجة غادي يكونوا ليه واحد العواقب خايبه، لان بدات كدور واحد الشائعات بين السكان ديال المدينه كتقول ان لالا تاجة ولات خائنه او في علاقه غراميه مع هذا المسيحي. هذا الشيء اللي غادي يثير الغضب ديال السكان ديال المدينه كاملين، وغادي يجردوها من اللقب اللي عطاوه ليها. لالا تاجة من غتوصلها الخبر ديال هاد الاشاعات اللي ولات كدور في المدينه غادي تصاب بالرعب وبالخوف وما غاديش تقدر تخرج. واحد النهار كان خاص لالا تاجة انها ضروري انها تمشي للسوق باش تقضى، حيتاش الكوزينه خواش والدراري الصغار فيهم الجوع. قدام المنزل ديالها وفي الساحه اللي كتواجد فيها القنصليه ديال بلجيكا غيتعرضوا لها بعض الشباب والرجال ديال المدينه وبداو يشتموها وينعتوها بالقاب خايبه، لدرجه انها وصلت بهم انهم يرجموها بالحجاره، واحد الحجره اللي غادي تصيب الراس ديالها وطيحها على الفور في الارض. هنا كتقول واحد الاسطوره ان كلشي بقى كيتفرج فيها وحتى واحد ما عاونها، حتى جا السكرتير اللي غادي يهز ليها راسها بواحد الطريقه رومانسيه ويدور بيناتهم واحد الحوار باللغه الفرنسيه اللي غادي يفهموه غير بجوج بحال شي مشهد هوليوودي. ولكن في الحقيقه لالا تاجة غادي يعاونوها العيالات باش تدخل الدار
تحت الصراخ والبكاء ديال الدراري الصغار. من بعد من غادي الدعوة غادي ينصحوها العيالات باش انها ترسل برقية للقنصل طلب فيه المساعدة ديالو. هو بدوره حتى عارف البراءة ديالها وانها مرأة شريفة غادي يوافق على هذا العرض ويعطيها واحد البيت تحت الحماية ديالو اللي غادي تعيش فيه فقط بعد سنين قليلة. من بعد من غادي تمرض نفسيا ومعنويا. في الاوائل ديال القرن 20 غادي توفى لاله تاجة. كما كنقولوا ما غاديش يخليوها تموت بسلام، حيت السلطات والسكان ديال المدينه غادي يرفضوا ان الجثمان ديالها يتدفن في شي مقبره اسلاميه. هادشي اللي غادي يثير واحد الغضب كبير من جانب النساء ديال المدينه اللي بدورهم غادي يرسلوا برقيه ثانيه للقنصل البلجيكي غيطلبوا فيه المساعده، اللي هو غادي يبني لها واحد الضريح ملاصق مع القنصليه البلجيكيه في واحد الموقع استراتيجي في المدينه قديمه. ومن بعد مرور بعض السنوات غادي تثبت الحقيقه والبراءه ديال لاله تاجة وانها امراه شريفه. هنا كتسالي القصه ديالنا. كنتمنى انكم تستمتعتوا بها وتخليوا لي تعليق.